علي الحيدر مرحبا على الدين مرحبا علي الحيدر مرحبا نظام الدين مرحبا علي الحيدر مرحبا شيرا دهلاوي مرحبا علي الحيدر مرحبا يا بندہ نواز مرحبا بندہ نواز مرحبا سود راز مرحبا يا سيد محمد مرحبا يا سيد محمد مرحبا علي الحيدر مرحبا مرحبا يا مصطفى مرحبا يا مصطفى مرحبا يا مصطفى مرحبا يا مصطفى غوث قوالري مرحبا علي الحيدر مرحبا يا غوث قوالري مرحبا يا غوث قوالري مرحبا يا شيخ شطاري مرحبا يا شيخ شطاري مرحبا يا غوث قوالري مرحبا غوث قوالري مرحبا يا غوث قوالري مرحبا يا غوث قوالري مرحبا يا غوث قوالري مرحبا مرحبا يا مصطفى مرحبا يا مصطفى مرحبا يا مصطفى مرحبا يا مصطفى الحميد مرحبا علي الحيدر مرحبا قطب المجيد مرحبا علي الحيدر مرحبا فرد الوحيد مرحبا علي الحيدر مرحبا شاه الحميد مرحبا شاه الحميد مرحبا يا گنج سرائی مرحبا يا گنج سرائی